إنها بالله دحان دوعلكم دحان دحاديركم مملا علم زلخم سمعتنا سلام نأخذكم يخون أزي مايكروفون ميديا مايكروفون ميديا حدش زغنكم كعمان قاعد هنا مساخم النبلنا ناي كل شعب مسدي نايز فيت سمنا أكال كوينكم توصلوا سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب جورم لايكن شيرن غيركم نسمعوا ون بخبرنا عدمكم سمعتنا بارك سمعتي هذا مجلس تاتي وصل له جيتاچو ردا مجلس وصي خمز وعلى لما عندنا حد ساعة فرقان حد ساعة 4 دقائق زاكد كم تزاربه نبزح شفاني له خمس جورو سمعناكم هنا بقدم يجن نجوهون تايلناكم كعب أديس أبابا عبي وسانا وسينا ملو لناكم هنا تفقات نخسرح عب تقراي مكتال نخفتر عقرقر نخفتر عقرقر مستفتر فيدرال اتولنا توهيلو نا فيدرال نا تقراي نمتاو ارتراون نمورار اتزولو سراويت ناي تقراي نمبتان زتشرح شرح نهيلناكم هنا ترغانا عثران قلن شه سابريهم واللهم بزحقن كسام عزر لويو بكل شعن بلكم تايز في رومنا زي فلتو فلفلنا ينقرون على لويلنا نقرأكم ما نم ريبورتن تيغورو ما نم انتيوصو جيتا شو كابد سابان تيمس نقوهو إنا لطفنايو أبلود غيرنا لكم نيرنا بزي ترى قصر لكم معاذ كم زمسا جيتا شو ما تعقر غيرن تاي كم زفترة كله ساعات نحن هذا لطفنايو ونريهم كتفرد تقوليهم زي ترى زينا أنا واخدكم هنا مسأن هذا جن كل زوجسنو تجبره يجور له أب تجراي زلع على إجرجر نخفتر أو جل جيتاچو كأيه مسمر تشاجر له كأيه عبي أيه مسمر تشاجر له تجراي هزبي حنتن أب تجراي تسفاز اللو بدوكو زتمسرته مدبنيا سراويت زي كونه نعدون هزبي له زجادل أبدل على مكرا زلو ورتبعتاي قالتنستيتي مهورات زي مهورات زلو سراويت له دموز جيتاچو ردا أي خفلم جيتاچو ردا نعلم ملميلو أسلطينو أيعتقم جيتاچو ردا عمل زبتنو سراويت يلن هذا جنرال زاركان أوزي وصا خوينو أمريكا خوينو يصحف له ناي تجراي فرقي ناي حوحات تخافيلو زلو مس شعبي خوينو وقه قتميو ناي عبي أحمد ون كوجد يدليو بدحريخ عمل نجى إسياس أفورك ون كوجد إذا حسبيدو تايز قبر ذول جنرال زاركان تشرح ما سمعوا مجمرنا عبي أحمد مس إسياس كوين خوجديو بدحريخ عمل إسياس كتفيز دليو لله تايز قبر له نحوحت بخلهم كم زي سلا يقور له مالتيو تشرحين عايز أركان هاتي يوم بيت أركان يكونن نبلكم كم نقول صحف زلوا تم سمعتنا خامة بتخكل مخانون أو زيك ترى لكم سفيح النوع زغانة صحف صحيفة له أو زي أو أمريكا بنيويورك يزل لي لموت صدروا بنيويورك إنديام زلوا أو مصيهم زلوا يتفريت زلوا خام ميديا رحاق حزب صالي إكو أيو أخي لون تفيد إكو أيو نام ميديا خي ترى توهيدو سلز تزاروا أيو هادي مو بزي مصي تقا صقع زنهم بر أمريكا هذا قرار جزايو بزو قرزي ناو كابا إثيوبيا ناو زيك مسجد اللي يلن مخعمة بزخوا زل على مكران هالو زيون نجرناكم هنا خيركم رأيوم تم فيديونا هزجن جيتاچو ردا لعلوت عززتي سراويت تግራይ أجدله سلسته عبيت جنرالات كافت 17 عمت جميرو بزح ججننت زفصمو أبزنا هزخ عمس كافتهم اللونا نبلم جنرالات بلعلز زي صرحو هزبهم زمكحلم جنرالات أجدله زي توسنا يلو جزيلو أجدوا مله ياو تريوا لهم تدبدابي بإيد ساقام زنيها نايجيتاچو ردا ني جنرال يوحنس مديد صحفايا كم عينت ني جنرال مقبي حايل صحيف اللولو كم عينت نماشو بينا صحيف اللولو زيوم جنرالات يوم سلست يوم تريوا ملهم ماشو بينا كل شعب بتناي كفتناي إتيو إيرترا طورنت جميرو نايزالن بسا جنبار عزاز خوينو زنبرايو قدم بسسان شو عتن تقال سأيو فلت أيه بدم بجيرة جنرال مقبي ون كمبيو جنرال مقبي كابعاتهم من إسي فيديو نسون عندي مسوعة الناس خفلة عندي حاسين أو جرو سون نتزلوا أيو عندي زت توقعيو جنرال مديدون جيجنا عم بس هذا سبعيو كل شع انت عايز قبر ذا العبي أحمد
بجنزبنا عدقة فودكانا جزء ركنا جزء عنيشتنا قربة ناتشاتنا بالعي حضرو سخيرهم من هاللو مركينا من هاللو زصحفوا ورقات زلطفوا وتات هاللو نسو حيزونا مسا ايو زرب شدله شو عتا ساعات كاب قطر ايونا ديسابا اني مقالة مسيو جيتاتشو زغل لي شقر فاتيرو زنيو بدحري يقن ودياو هذي كم تويو وينا لنا نرنا تازا حالفت فيديو ونرأيوا خاب جيتاتشو تمهارو ناي ميديا تقومو فليتو ويو كام ميديا يترحقوا الناس اللي استزاربنا اي مثلا بإثيوبيا عندهم هزقنا واقحن زلو بليتو صحيفهم ملسيبهم اللو ودبع واحد مقدس اوصي اللو ودبع واحد انت ازبل زلو بما نم زفرس يكونن تكباراو يخونن زهزو وصيدن هي اقدا منم تكباراو زي يخون اقدا ايو نحنا ونفلطينا ما نمكم زي يقبلو زي يدفو ندحار ندقدام كيتولو جنك بزي مسارات غيرهم بزي عقرقر كفترو يتوب تمازا بالايك عمن عدنا وسدونا يلنديو نساون كمزيا عقرقر فطيرو خسنا خلا يدلنيو توم تمازا بلت مصيوم نعدنا وسدنا دحزيتو سدنا هونكم بعلتنا هنكدينا سلازبلو عبي عمل زي اسلس تጨነቀ زي الكاز اوجلو يسدون زنيو خعم اقدم تم جنرالات منياتهم تم جنرالاتهم ايزم كغعزو يخولي يميا ازي جن زي يخونيو افزل خايص اني خسرح كاب حجز وصيو نبر بريزيدنت غزياو ممحدار تግራዩ علقلنا ينايلهم مجلس وصيهم له تري والله متى الاتفاق اني ما اخل ابني جنرال تم جنرالاتن جيتاچو ردان ما اخل زنيها ناي تبيلف يا نايلم ناي قدم 3 ساعات زلطفوا وايا بليتي نزيوني نحناون هذا او امريكا فرق ليتي يزنيو جنك حزبنا بإثيوبيا قواصران وغيحو سلازل هذي زيك تسمعوه ግዴታ ስለዝኾነ እዩ هذه ريكورد ንገረልኩም ዘለና حسر بيليخ مسألكم بدن بزرزرو افت زغصل اسفحنا اغفحنا خنا مسألكم هنا እዚ ነገር እዚ ምንም ከደንግጸኩም አይግባውን ህዝበይ አብየትም ዓለም ዘለኹም ዝፍጠር ሓንቲ ነገር የለን ማንንም ለጌታቸው ሰምዑ ነገር የለን እዚ አበል ተውሂሉ ዝኾነት ነገር ንምግባር ዕግርግር ንምግባር ጌት ዓብይ አሕመድ ደውሉ ነገር ወሎ ንዚ አይውን ጽሕፍዋ ዘሎ እምበር ታ መግለጽ እንትህብን ተሎ ምንም አብልቦ አብ ሐሳቡ ይነበረን ታ መግለጽ እንትህብን ተሎ ዕግርግር ፈጢርካ ሶልካ ንምግባር ይምበይ ንምእጋድ ሐሳብ አይኖርን ምክንያቱም ዕግርገይቱ ታሪኽኩም ይተባላሹ ዘይኸውን ነገር ይትስሩሑ ገለመለና ለዩ ኢሉ ከድኩም ትተዛረቡ ሰምዑ ትኸሉ ይኹም ብድሕሪኸ ተደውል ተነገሩ ወሎ አግደም ንስም ሰለስተ ጀነራላት እንግዲህ ናይ መብራቅ ንዓድግራት ከባቢውን ብሙሉ ጀነራል ማሾ በየነ እዩ ናይ ምዕራብ ጀነራል ምግበ እዩ ማእኸልን ምዕራብን ይመስለኒ ናይ ደቡብ ከዓመ ጀነራል ዮሐንስ መዲድ እዩ እዚኦም ሰለስቲኦም ይኣግድዎም ዘሎ ዘይተወሰነ ግዜ ኢሉ ትሪው ኣለዎም ጽሑፍ ክትንብቡ እየ ፊት ለፊት ለጢፈልኩም ዝኒሄው እዚኣን መዲድ ሰሓፋያ ከም ዓይነት ናይ ማሾ በየነላ ከም ዓይነት ናይ ምግበ ሃይለላ እዚ ግን ኣይኸውንን ህዝብና ኣብ ሙሉእ ዓለም ዘለኻ ህዝብና ክጨነቕ እንተይኮነ ዛረብ ዘለኹ ሓቢርና እዚ ነገር እዚ ሰራዊት ትግራይ እንተፈሪሱ ጌታቸው ረዳ ዓቕሚ የብሉን ሰራዊት ትግራይ እንኳን ክፍርስ ወይ ሓዳር ኑሮ ይብሉን ሰበይት ይብሉ አይብሉ እምበር ንምንም ከም ሓደር ዘይኽእል እዩ ከባረር ዘይኽእል እዩ ግን بيتهم صلاتنا غيرو بزح ነገር ክፈጥር ይኽእል ምትምፍልላይ ከዓመና ገፍዕና ሰፍሐ ናይ ትግራይ ህዝብ ክባታተን ዝወድዙ ዘይገብሮ ነገር የለን እንተ ጸኒሑ ብዛ ስልጣን ዚኣ እንታይ ክገብር ከም ዝኽእል ትሪኡ ኣለኹም ዝተዓዘዛ ሽምባል ንድሓረ ይብልን ዋ ዚኣ ከመይ ገረ ዘይብለላ እዚ ጻርቃን ዚኣ ነገር ዚኣ ስለ ዝጨነቐቶ ሃዲሞ ወፂን እዩ ንስኸ በቃ ኺድ ብዝበልዎ ቁጥሪ ሓሚምም ይኹን ዝኾነም ይኹን ተቐሚጡ ብናሃሎ ድሕር ተደውይልሉ በሪሩ እዩ ዝኸይድ እዚ እናዋልኩ ሰማዕቴን ህዘው እዚ ኣህለኒ ብሰፊሑ ክንመፅኦ እዚ ተኻይዱ ዘሎ ዞም ሰለስተ ጀነራላት እዚኣቶም ኣጊደዮም ለሎ ውድብ ሕወሓት ከዓ ወዲያው ምንም ዝእግድ ነገር የለን እዚ ነበር ፕሬዚደንት እዩ ምንም ዝእግደሉ ዓቕሚ የብሉን ዝእግድ ከዓም ሰራዊት ኣይኮነን መደበኛ ሰራዊት ኣይኮነን ተው ትግራይ ዝኒሄው ማንም ፕሬዚደንትም ይኹን ናይ ውድብ መራሒ ዝመርሖ ኣይኮነን ባዕሉ ዝተደራጀ ህዝቢ እዩ من ينمن زي الجدو زي سمارو زي كو سيفيل سيرفانت كو يكونون زياتهم زي نوالكن هذو زي أهلا نشاء زي سلام دحن وعلى دحن دورو تشاو